الزول فلاون مرحبا يسون. السلام عليكم، جيسبر راكم يكون بيان. دابيتود نخدم لابري ماتش ديال مانيير كي نظن نخدم دي فيديو ديال مانيير كي نظن سو المونتاج اي تو اساكي ونتزميرارا توالا موسانا قاعدين ونزميرارا اد نخدم كني ميم سي نخدميتي دي فيديو ني عندنا ميد نهضر في الماتش ني كونتر سطيف في دي ماتش كثر جون تربع في لاجي اسكا مي يد نوغال فلاش بروشيرمون كي وانت دنيغ سي كون بيريود تمشطوح كان مي سكيد نوغال نهضر في الماتش ني كيظلي فيني ديوسان دير لي رياكسيون كوم دابيتود مشيت نخدم شاك جور يدون ذاكيني باسكو خير لي رياكسيون ديوسان اذا انت كان دي رياكسيون كوم دابيتود سوهمنت انسي ادنو غالا في الاناليز اللي نخدم يظلي في الماتش ني كيظلي هو في لي ماتش كتراجون هو في لا سيزون دي سدون باسكو هو لو كثنا في لا سيزون دي سدون في ليفيكتيف لا سيزون دي سدون في لي زوبجيكتيف لا سيزون دي سدون نكوني توجور كي نيا نحمل توجور انو حرزات الوغ كو نتاوي الوقت ناناليزي لا سيتوياسيون اكطويل نسبروجتي توجور رزات نتقاري منا توجور رزات نقار توجور زعما كي كنهضروا دابيتود ماشي كنا كيضطروا ادنف كدنيني يغار ودنو غار ادنيني كرا دي زارغيومون هادي باش تاع دونك ترى تلايكي ما تابوني مع لاشين وقبل تبدو الى قد شكراك ويدي تابونين ايفيدامون ويدي تلايكين لي فيديو بدا نخدم مي دونك صافي كوميم بليزير نكون دينا ثاني مير ثنون مليح خلا يذون ثاني مير ثنون وزعل كيكون شكرا على كل حال ودينا كثاني مير ثنون غاف المعاونيه يغد سمودو الحاجات مزوره تيبغي غديني غوستي كان رفدو ابرو تشوغل غالوك فلاس ولا غيونو كومونتاري ولا دونك سيتي اوبليجي هادو غالا فلاس يوني كتب ديناك الديبار مبنبوط يزما ديري هادي يسعو لي ريبيركسيون يزمر هادي يسعو نيجاتيف في ليكيب الديبار سي ميغا روح سي كالكو شوز دا ليكيب تسوفري تو à certain moment il a قبل تورد لي ماتش وخاطر موس تورد لي ماتش تسعود ليدي قراوي كدا صلات ديفوندير كوت باسكو نكوني كي نيا نكوني نسعى ليدي قراوينا تينا يقلان تينا يقلحو ماني غدوا كيني فوح استخدم غاك تو لي مويان باش يقنعوا بلي واكيني فوح وتولي غير لي زارغيومون يتفكر وتولي غير الصح الحاجه كي تبان بلا كي تلحو نو يمكن تويا تلحو كي لا تلحو كي خاطر ما راه نهضر في لاند ديفون ساعه وكذا ديفون ساعه مزواره مي ما راه نهضر في ليكيب لاجي اسكا نهضر في لي ماتش ني عدال في لي ماتش كيني وفي لي ماتش دي جدون كو سوا لي ماتش دو شامبيون دوبوي لاجي اسكا مي تعدى لا فينال لا كوب دو كافي لا فينال لا كوب دو لا ليغ دوبوي لا بيريود ني نهضر في لي ماتش كي الشامبيون ند بلي سي دي ماتش وسعنا المانا دونك تولي غير نقيم توجور نوحل ديال لي ريزولطا غير نوحل ديال لي ريزولطا غير ديني ريزولطا اون برون ريزولطا يغيني ديال لي ماتش كيني باش نديمونطري لا كاباسيتي دي كيبا كي نهض الناس كي جهدنا وجهدنا لا ثقيت الزوالوث ثيسناث جو بونس نتسو لقيت نسمكتي خاطر مرة دار ثورة ولي لي كومونتير ندار ولي لي كيبا كيني سي اون ايكيب لاجي اسكا سي اون ايكيب فاب بون لارغيومون كي ولا توت اولون دو لا سيزون نوالت توت اولون دو لا سيزون سلافاني سلي جوار ني قروحن ولا اي تاع تسلاميك سي سي ار بي وازكا ادنو غال نخدم فيديو كومبلكس في مقر ادنو غال نهضر في الديبار اي تاع السلام مع سي ار بي نهضر في الشغل كيد نوي لا كونفيرونس دو براس نجوار كيد نهضر خير الشغل مي سلي ديبار ني جوار كيني سلي جوار كاسمي لان دي ليكيب لاجي اسكا اسكو ساكيني كمان ça n'a pas empêché وسنت كي سارا كرا الغاشي دايرين بلي ستون ايكيب فاب alors que c'est une équipe qui خمن فينال كوب كاف يكبوني كوب يكبون ان تيتر ce qui n'est pas permis à beaucoup d'équipes c'est un titre et l'idée qui قلنا كثورة l'analyse qui قلنا كثورة c'est la même analyse
يقلن دي ديبي سيزوني اسميت بوني لي جوار نسميت ريكروتين لي جوار كيني يلعب ناس كواساكيني سيتي دي جوار ريكروتي دي دوزيام ديفيزيون اي غير دو ريكروتي دي جوار دي دوزيام ديفيزيون انسي ديوسا بن عبدي انسي ديوسا بن سايح انسي ديوسا بوكو دو جوار انسي ديوسا دي جوار كاين au sein de des équipes qui étaient deuxième division. Au sein de GSK, un élan, c'est des joueurs qui ont des qualités. Attends, mais c'est des joueurs qui ont des GSK, qui ont des GSK, après, ils les mêmes performances que des joueurs qui ont des c'est des joueurs qui ont des clubs, qui ont un fils de club. Donc, c'est la même chose, c'est une nouvelle saison arrive. Donc, il y a des joueurs à la DSN. Et nous les mêmes qui sont les joueurs qui sont à la et ça sera les mêmes à la fin de saison. Mais joueurs qui ont une saison exceptionnelle. Ou qui est carrément oui, Smithy de Bouin, Galvar, c'est une équipe faible. Voilà, alors que les joueurs qui sont à la mais à la fin, ils يروح يمكن يشتكي كضرزوا على الحالات دينا وداير على يروح ويجي à un certain moment il a قادر يشوي l'équilibre الله ليش باسكو نتفاهم معاه نكونوا نتفاهم معاه تورا est-ce que c'est une équipe faible il faut aller jusqu'au bout ما دير c'est une équipe faible ما دير وسعر المعنى quand même à un certain moment تولي باللي الغاشيه تسوبريمي كلش اقل من كان فينا انك je défends personne parce qu'il dit c'était la même idée chez Ankini ولا الغاشي تسندر ذاكيني ولا لا فيديو نهضرت فلاس النتي دوك نيكاش وتسغال هذاك باش ديني غير يعجبني يون ما يون يبغى يسعى لي دي يبغى تنايدي هذا قناع ما نستين انت وتسغال هذاك كيني ازدفكر كيني باش هذه ازدفكر اين يبغى انت يبغى ازدينا كي واخا ورقد قرا نهضرت في لو بيلون لا سيزون مازالو تكفى لا سيزون على كل حال دان بوين دو فيو دي ماتش تكفى دان بوين دو فيو نلعب تكفى دان بوين دو فيو لونجو لي ماتش كيدير قيمنا تخسر دوك وسعنا على كل معنى تولي غير يظل لي نخسر كونتر السطيف دون زان ماتش ندنا الناس تاع ماتش دو بري سيزون ان ماتش وسع على المعنى لي جوار لا جي اس كا سيتي توس دي جوار دو ريزيرف لعبنا بالو دومينين ليكيب السطيف من سوبريمي الكونسيبت تاعي نراس كوم سي الماتش لا ليغ دي شامبيون عند لي جوار كي قاعد بروفين اتو بري بلي سنا لعبنا بالو اي لي خسرنا كونتر اتاك نكس لاسبيني بلي خسرنا كونتر اتاك خسرنا ما كنستفيق الدومينين نكس لاسبيني بلي لي زاربيتري الاربيتراج يضر ثربعه لا جي اس كا اونيكمون باش دنيني بلي ليكيب كيني لي جوار كيني فواحد دونك وكينو غلط فلاش خاطر الغاشي تستول et c'était la même idée ça a الغاشي parce que là نكرا toute la saison قرنا كلا جياسكا ساعه دو بون جوار تلعب بالو ايتو هكاكي ثوراك قارنوا تلعب على خاطر كيروح واقي جو سوي داكور ما جو سوي داكور باللي الا قال يروح لونطرينور الا قال يروح لو ستاف هذا في لو ستاف كايني دان بوين دو فيو لونطرينور اي البريباراتور فيزيك نادو كيني لقد قيم منه لو مينيموم لقد قيم منه جيتي كونتر كيني ما يروح نجوار كان بن شريفه جو سوي كونتر ما يروح نجوار بن شريفه زرير ثني ثيت مي وتولي غيرها اي غير دينا سو اون ايكيب فابل خاطر يون النيفو كي قلنا لافريك وما الجزائر وما راجيس كاس اون ايكيب فابل صافي لي زيكيب نيفون و تيكزيستي نتاعها باسكو لا جياسكا ما سي ليكيب فابل وتخدم اون سيزون تاعي تروح على لافريك قريب تبقى كوب دافريك عند لي زيكيب نيضون تيرغو انت لا بيرفورمانس نتاعيني تخلي سنت دي مليار تخلي سنت تنفيستي دي جوار كام دي زيكيب من سي ار بي تورا ثان ولي سي ار بي لي جوار تنفيستي ثان تبوي تاع سلاميتو ما فوا دي زيكيب كامل مولوديام كي فيداني دي لا سيزون اش نو كيركروتينا نروح من لا ميم سيزون الله جاسكا هي مولوديام يديرو كيركروتينو زعما لي ستار يا اخي كيركروتين تساعدو الى نديمي يروح ساعدو ذاك اللي بان هذا ماشي تخمم من الغايش سيتي لا ميم شوز كما كمل الديبار اي تاع السلام ونسعى اوكين نوسيون داناليز ونتخمم ونسير نروح على بعيد نتولي كي راح وقي صافي ثنيال هكاكي يروح ساعدو ثنيال اللي ندي ثنيال ديبي سيزون اللي ندي سا بروبليم ديال لا ديفونس اي تو نهضر فلاش لا وجمع راه ولا فاين يلان يتورجستري نهضرت فلاش من ولا لا سيزون باي تبدا ولا بلي فينالمون ساعدو ريالتي شحال مكونيش لا جياسكا سيتي لو كابيتان ديكيب مي على فين شحال مكونيش
دونك اشو نزمر ننظر ما تبدو لا سيزون اسكو لا بيرفورمانس تاعي لا ميم بور لي جوار كاين يدير لا جياسكا وما راح ندير لا جياسكا وما نولي لا ريكروتمون يقدران اشكو ساكيني نكون هضر غير في ريكروتمون كثوره نهضر في السن انا ما سمعنا نسعو لا ليست لي ديبار لا ليست لي ديبار صح باسكو انا وليت وشاف رومبلاسي كرا لي جوار سنين زمر نهضر امي كي زمر تسعود من لا جياسكا قبل مثلو زمر نهضر زمر نفك هادنيني هادكولين هادي سينن مزراب بلي نولا لا ريكروتمون اي سورتو كتبازي غا في لي جوار توالي غادي لا ريزيرف لي جوار توالي التالي ندير بروميير ايكيب لا جياسكا تسعى اون ايكيب اون طري بون ايكيب راه يلعبنا بالو تيكنيك فكرة مي الغاشي النتي تسميلونجي لا بيرفورمانس كو سوا لا كرياسيون نلعب لا فولونتي تلعب لا بالو اي لاسبي لا كومبيتيتيفيتي الا قاد وين كل تيت الا قاد نربح كل ماتش سي با بوسيبل سي با بوسيبل نزرب بلي سي ليكيب اكي صافا ودني غير نسعو اون ايكيب كومبيتيتيف راهي وين كل تيت لا تنسعو اون بون ايكيب دو football qui était donné dès le début de la saison. C'est quand même. Et donc, à un certain moment, un église شوية الخيوط أنا église شوية الخيوط. لاقي. Après, il c'est du bricolage et à un certain moment لأن الغشي tout au long de la saison قال لك une équipe رواية ما كي ثورة خسر كونتر سطيف. يسيك سوها من الله جياس. يسيك سوها من الغشي ماشي يوك بيا اون بارتي نتوالي تما تخسر لا جياسكا مال لي شامبيونات تفقد تسند ديسباري كومبليتومون يا لا بيريود نسميت لعبه بالو سميت لا تجهد تسوا ساكيني ولا شي ثلاث سنين داسن اي شنو دو سنه سيتي لي ميم جوار سيتي لي جوارني كثوره يقارني نوطرني يقارن كثوره غير يروح السنه تسند سكريتي كيد نشتكي يسوى من ليبوكريزي عيناني ولا شوكو لاناليز دون تو لي ولا شوكو لاناليز فروحك النفاق فروحك ليبوكريزي كومام شويه يمكن تخسرك الغاشي كرهنا ملال عيناني قرنيتي مي ساعات دي برانسيب قديبا ساعنا برانسيب قديبا ساعنا برانسيب قديبا لا يوني كيف يحمل ملال مي ساعات برانسيب قدي باندا يغلط ديال ساكيني يغلط ذاكيني ما كنا نشعروا كاوي لكن ساعنا كان برانسيب ديال وزمرا غدا لي كومونتير نسني ميدنا انا ميدنا انا كعيناني جو با فير سا شعار الوقت بالفيديو راني في لا خدمه سدار ذاكي لا خمض لا فيديو يجيني رياكسيون كان دابري ماتش اسكا كان تيدنا غادي نغلف في لاكtualité في البروشان ماتش دي ماتش اميكو نبغى نولي لا ميم ايكيب ولا غير لي كونطا ليكيب نبلعبس باسكو لا الماتش كونطا ليكيب نبلعبس نبغى نولي لا ميم ايكيب سورتو سواش تنين لي جون دي تشاني ديال لا ريزيرف بوشلوش نايت سالم نبغى نولي دي انتيك رمضان دي انتيك دون لي بوت نهضر فلاس حدوش اكود كاروم اون نوفيل يوتيليزاسيون شيخي خمنا بون ماتش نشات يقولوا نوفلينا لا جياسكا بور 4 ans دونك سي اون تري بون شوز نتسالك بو عليا et il y a de la qualité دي تربع داك لا جياسكا il y a de la qualité après خليك تهضر لنا كا mais à la fin la logique du terrain la logique la saison des زدون مشى يسورغانيزي شامبيونات شحال قد نغال فلاس ذي المومون فوليوم بالضبط تاع لا فيديو ياكي نكون دينا قيمت ديال هنا كي تولى مشيت من فيديو خميسيت كان رابيدمون مياسكا ادنوغال لي زيماج ادنوغال س ديكوريني يتولفم بيان سور on va prendre plus de temps نقصر في شغل كيني مازال كيرو يتفهمنا راه شاكيني et jusqu'à de se répondre c'est pas un problème c'est pas un problème les gars on dit قيمت ديال هنا ثاني مرة نورث لي صحيح